السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله وبصحه جيدة يا ربي، ورمضان مبارك سعيد. الله يدخلو عليكم بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو يا ربي. واليوم اخوتي جيت نشارك معكم فيديو جديد على القناة، نتمنى يا ربي يعجبكم. وما تنساونيش اخوتي من like، ما تنساونيش من اشتراك، وما تنساوش اختكم من ال partage مع الاحباب والاصدقاء، فضلا منكم وليس امرا. وشكرا لكم بزاف اخوتي والهلا يخطيكم عليا. المهم ها انتم معايا غادي نشارك معكم، المهم نشارك معكم الفطور ديال اليوم. غنشارك معكم اخوتي فطوري البسيط، نتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو، تابعوني حتى الاخير وما تبخلوش عليا خوتي من ال partage مع الاحباب والاصدقاء، فضلا منكم وليس امرا. وشكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم عليا خوتي. كما كتشوفوا هنا خوتي غندير الطاجين، خلاص راه كلشي تيعرف ينصب الطاجين، غير بغيت نشارك معكم داكشي اللي غندير. نتمنى يا ربي تقبلوا عليا. هنا الطاجين راني ضفت اللحم، غادي نضيف الزيت، خلاص راه كلشي تيعرف ينصب الطاجين. نتمنى يا خوتي تقبلوا عليا. انا غنضيف البصله البنات، غادي نقطع عليه شوية البصله. نتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو وتقبلوا على اختكم. اختكم راه تتشارك معكم غير اليوميات ديالها البسيطة. هنا راني ضفت البصله كما كتشوفوا معايا، غادي نضيف شوية الملحة، غنضيف العطريه. هنا عندي سكنجبير، الخرقوم، شوية البزار والتحميره. غنضيف مطيشه، غنضيف شوية، نخلي شوية حتى نضيفو من الفوق، وغادي نرد هادشي حتى يتقلى. المهم هانتوما معايا خوتي، بقاو معايا حتى الاخير. هنا بعدا ما تقلى ليا داك اللحم مع ديك البصله ومطيشه، غادي نضيف البصله من الفوق. غنضيف خيزو، باش ديرها بلاش، باش ديريبا. غنضيف البطاطا باش تدير البطاطا هي هيبة. المهم اخوتي راه تنشارك معكم غير داكشي اللي تندير، واخا تكون شي حاجة بسيطة تنشاركها معكم. نتمنى يا ربي تشجعوا اختكم باش تزيد للقدام. يسمحوا لي واخا تنغبر عليكم، راه غير مع المرض وصافي، داكشي علاش. هنا راني ضفت البطاطا العادية والبطاطا الحلوة. غادي نضيف الفلفله، نضيف مطيشه، ديك مطيشه اللي بقات من الفوق. غادي نضيف فلفله، واحد الفلفله حارة وشوية د الربيع من الفوق وشوية د الملحه. غادي نغطي على الطاجين ديالي نخليه يطيب. هنا غادي ندوز نصايب معكم شلاضه. هنا عندي les pâtes سلقتهم، غادي نضيف عليها الطون. ضفت عليها شوية د الملحة وشوية د البزار. غادي نفرتت داك الحوت البنات واحد شوية كما كتشوفوا معايا. هنا غادي نضيف ال maïs، وراني ضفت شوية د الزيت، وغادي نخلط الكل مزيان. هنا غادي نضيف واحد جوج معالق ديال المايونيز. هنا بالنسبة للمايونيز البنات راني صايبته في الدار. وغادي نخلط الكل مزيان كما كتشوفوا معايا. نتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو وتكملوا حتى الاخير. هنا غنضيف الخس، غنضيف مطيشه، هنا الخيار، غنضيف الباربه، وهنا غنضيف خيزو محكوك، غنضيف البيض من الفوق، وغنضيف عليها المايونيز من الفوق. المهم البنات هذه الشلاضه اللي صايبت معكم جات على هذا الشكل هذا. نتمنى ربي يعجبكم الفيديو وتقبلوا على اختكم، ما تبخلوش عليا بال partage مع الاحباب والاصدقاء. شكرا لكم بزاف اخوتي. المهم البنات هذه هي الشلاضه اللي درت، غنرافقها مع الطاجين. المهم هذا هو الفطور ديالنا البنات، الحريره وبريليت ديال اتاي. المهم البنات هذا هو الفطور ديال اليوم اللي شاركت معكم. نتمنى.